دعاء نبوي لمغفرة الذنوب ليرفع الله عنا البلاء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، علانيتها وسرها، ما علمنا منها وما لم نعلم. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واغفر زللنا وارحم ضعفنا واجبر كسرنا ويمن كتابنا ويسر حسابنا وتول أمرنا. اللهم اغفر لنا واعف عنا وارحمنا وأنت أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين.